10 10 2، دخلت 3 3 4 15 20 في 3 الصباح و4 الا ربع خرجوا جوج. شي كله هذا الهضرة هذه ما بقيتش انا باغي نسمعها. انا اللي بغيت نسمع وقعوا كوارث وديما كنجيو ونفس الهضرة، وهذا السيد راه باقي تيهضر وراه مازال تيتكلم وراه سب الناس صحابو مؤطرين وقال لهم بانهم ما خصهمش يبداو يتكلموا. واش انت داير لك 60 مليون؟ واش ما نهضروش؟ راه صحابك حنايا ما كاين مشكل، ولكن ال critique انت صاحبنا. واحد القضية انا تنقول لهم هذا المنبر عباد الله، الا غادي ديروا بحال هكا كل مرة جيبوا لاعب قديم ديروا ليه 6 شهور ديال 60 مليون مزيانه، فعاد غيدير جيبيلي ويمشي في حاله. راه هادشي اللي كاين. واش انت كتخلص وما بغيتيش critique؟ لا هذا ما عندوش حق يهضر فيا، ما عمره ما درب. شكون فينا عمره درب لي انا؟ راه حتى واحد ما درب شي حاجة. نهضروا دابا في المعقول. عطيني شي واحد هنا في المغرب مدرب درب في المانيا ولا فين، فرنسا ولا فين. ياك حنا عندنا ما كاينش اللي كيفوت سميتو، حنا هنايا المخير كيدرب هنايا ولا كيخرج شي شوية هنا ويرجع، ولهذا بنادم خصو يحشم. Voilà, donc c'était les déclarations de Fakhreddine Rajhi qui